التموين بتعلن أماكن بيع السكر ب27 جنيه للكيلو. تعالوا نشوف تفاصيل الخبر مع بعض. ازيكم عاملين ايه؟ يا رب تكونوا بخير. في البداية حابة اقول لكم انا ناقلة للخبر ولست مسؤولة بالدولة، بنقل لكم الخبر من مصدره. مصدر خبرنا النهاردة العقارية. التموين بتكافح شركات القطاع الخاص وبتوفر السكر بسعر مخفض. اعلنت وزارة التموين والتجارة الداخلية عن اماكن بيع السكر ب27 جنيه للكيلو، وذلك بعدما شهدت اسعار السكر خلال الفترة الراهنة ارتفاع غير مسبوق وصل ل50 جنيه لسعر الكيلو، على الرغم من تحقيق الاكتفاء الذاتي منه بنسبة تتجاوز 90% بحسب وزارة التموين والتجارة الداخلية. وبنوفر وزارة التموين حصة يومية لبيع السكر بسعر 27 جنيه في المجمعات الاستهلاكية، لذا سنقدم لكم فيما يلي أماكن بيع السكر بسعر مخفض. تعمل وزارة التموين على ضبط أسواق السكر بتحديد سعر الكيلو داخل منافذ المجمعات الاستهلاكية ب27 جنيه مع تقنين بيعه للمواطنين والسماح للمواطن بشراء 2 كيلو فقط، وذلك لضمان عدم إعادة بيعه في السوق السوداء. ووصل السكر للمستهلكين وليس للتجار عشان يضمنوا ان يوصل لكم السكر ب27 جنيه. اماكن بيع السكر في مصر تعالوا نشوفوها مع بعض. وبحسب وزارة التموين ما قالت من المقرر ان يتم طرح هذه الكميات من السكر المستورد بسعر 27 جنيه للكيلو بمنافذ المجمعات الاستهلاكية لطرحها للمواطنين ضمن مبادرة تخفيض أسعار السلع الغذائية. وبتقوم الحكومة ممثلة في وزارة التموين بالتعاون مع الاتحاد العام للغرفة التجارية واتحاد الصناعات على استمرار تنفيذ مبادرة تخفيض أسعار السلع الأساسية وطرح جميع المنتجات الغذائية بمنافذ المجمعات الاستهلاكية ومنتجات اللحوم والدواجن في إطار الحرص على تخفيف العبء على المواطنين. وتأتي مبادرة تخفيض أسعار السلع الغذائية تنفيذا لتوجيهات القيادة السياسية، والتي تستمر المبادرة لمدة 6 شهور، وتشمل 7 مجموعات سلعية بتتضمن زيت، سكر، رز، وفول وعدس وألبان.